عطسة باندا. بالبيبروني وبالخضروات. هل تريد مشروبا؟ عصير انظر لهذا. قل لي، ما هو رأيك؟ ها؟ رأيي في ماذا؟ فيما أفعل. أعددت خطة لتحسين صورتي لأبدو رائعا. سأتكئ على أي شيء أراه. إذا فهذا يجعلك تبدو رائعا. كيف أبدو؟ أظن أن هذا لا يناسبك. ربما تبدو لطيفا. أنا لست لطيفا. هاي، ما المشكلة في هذا؟ لكل منا ميزة، وميزتي أنني رائع. وأنت لطيف. أما هو أيا كان. سيدي، طلبك جاهز. لا أريد أن تكون هذه ميزتي. انسى هذا الأمر، فلتأكل. أوه، اعذروني، شيء صعب. أظنه موسم الحساسية. هذه ألطف عطسة سمعتها. كف عن وصفي باللطيف. أوه سلام. يا للعطسة اللطيفة. باندا يعطس لطيف. أنا لست لطيفا. أخي، عطستك في غاية اللطف. كفى، لا تقل هذا. أترى ذلك لطيفا؟ رجاء يا رفاق، أنا لست لطيفا. هذا في غاية اللطف. دعني أرى. يا للروعة، هذا ألطف ما رأيتك رأيته. كان لطيفا. أنا لست لطيفا. إلى أين أنت ذاهب؟ لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.